كيفكم شباب؟ شخباركم؟ رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم الفيديو عن لعبة الدبابات. انا عم اقول هوني شو رأيكم، اشتري دبابة، اشتري الكهربائية ولا النار ولا هاي ما بعرف شو اسمها ولا اللي حدا. احسن لي اني اطلع فود game. راح العب ضد هاد، يا الله يا رب فوز، لانه حاسس انه هاي الثلجية ما راح تقاومها، لانه هاي اقوى من الثلجية، عرفتوا؟ قلت خليني اضرب هاي عليه، بخليه يجمده، يعني انا لازم جمد كل عدو اول ما بلش عنده المباراة. ضربت عليه ما وصلته. شباب قبل ما نبلش لا تنسوا ال like والاشتراك وتفعلوا زر التنبيهات. ضرب علي، يعني والله عيب عليك معلم. قلنا ماشي، خلي هيك ثانية بس، خلوني يعني اني هيك اضبطها. حرام بس هالشعرة. wow شباب، مستحيل على حظي، كيف هيك حظي نزل الصندوق فوقي؟ يا حرام على البقرة اللي ماتت، زعلانة عليهم. خليني اقرب شوي بلكي بصيب. اوه شو هي؟ إيه بس المدى تبعها قريب. لا لا خليني اضرب شي تاني، يجي ابعد. اضرب هاي، يلا بضرب هاي. اوه لا لا طيرت له دمه، هاي كتير قوية. طيب ماشي، لساته عم يرجع لورا. ليش عم ترجع لورا؟ اوه انا ميت. عادي عادي، لا عادي لسه في دم فيه. اضرب، وانا بقول اني قرب، خليني اقرب عليه بلكي بتوصل له هاي تبعت الحصان اللي هاي اول مرة بسمع فيها. قربت، مستحيل توصل له بأي شكل. خليني اضرب ضربة تانية، damage شوي. انا هلا ميت. افكح احول يا انا قديش شفت حولان، بس احول من هالزلمة ولا شفت. مستحيل معلم، الحول عندك ضارب مليون. ثواني، ليش موبايلي علقت؟ سؤال. خليني هيك، لا لا يا الله شو يا قلت لكم في lag، في lag. لا اصلي في lag. متنا الله زعلت. طيب خليني بلكي اشتري دبابة ولا ما اشتري، اشتري دبابة ولا ما اشتري؟ خلص راح اشتري. انتو قلت لكم اكتبوا لي شو اشتري، ما حدا كتب لي، قلت خليني اشتري الكهربائية ما دام يعني انا بحس انه كل شي غالي هو احسن هو اقوى كمان. رجعنا له للسيد الكريم هذا، قلت بدي جرب هي، انا بعرفها لهي الضربة بتكون ضربتك يعني عقولت شو اسمهم السعوديين، ضربتك سيدة يعني لا بدها تنط ولا شي. والله جبته انا ورا الجدار، كيف جبتني؟ اخ قلنا ماشي. قلت هاي الضربة يعني بتمشي شوي وبتضرب فيه، عرفتوا؟ اول ما ضربتها شو يعني، اول خليني اضربها، اول ما اضربها اكيد رح تمشي. شو هالحظ؟ لك ليش رجعت ورا يا حلو؟ قدامك الصندوق كنت اخذته وضربتني فيه. لا واحول فؤاد كله. خليني اقدم اخده للصندوق. وهلا لازم ضربة الحصان ما تخيب معي. حلو روح موتنا احنا اللي فزنا لك. المهم نسوي skip skip. لا معلم انا ما معي اكل، اجي ادفع لكم هي. ورح نواجه boss يا شباب. احا شايف؟ اوه عم يقول لي boss fight، كأنه دبابته اكبر من دبابتي. اضرب يا الفكح عاش. انا افكح درجة المخملية، عرفتوها؟ ما دم لك روح معلم، والله لو جاي فيني كان على المسلخ، على المكسر، على المكسر. انا احول كمان، انا احول واحد بالعالم. يعني ليش ضربت انا وراه؟ سؤال، حدا يفهمني. اعطاني هي تبعت الكيمياء او الفيزياء اللي ما بعرف شو دين امها، بس ما دمجتني كتير. قلت له تعال خلص معلم، تعال خد هاي، ريح لي بقى هيك الفكحنة. تعال يا حبيبي تعال، كان عامل لي تعال. هاي اجت فيني وما دمجتني كتير، ما دام هيك هو مو مطورة. خد لك هاي، خد لك برق، العامة نسف ونسف، بس ما طير له دمه. انا دبابته خايف. اوه ليك الفكحنة، لك انا قديش شفت فكحان. ليك يا الله برا شو نزلت علي هاي. لك عاش ضربتين موتته. ايه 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 انا ميت يا جدعان، انا ميت يا جدعان. افكح لك انا، لك اخ قلبي فكحنة. روح خد لك لا بارك. اوه لك على الحظ اللي عندي، اجت فوقي هاي تاني مرة. شباب بدنا نحط like واشتراك هيك. ضريت اعطيني العاصفة، لا ولا مشان انزل لتحت. وهلا خود على صرف بنزين. شو عطوني؟ الله كيف ما مات، كيف ما مات؟ يا الله انا لا ما متت. بس هو سؤال، كيف عم تتجدد البطاقات عنده؟ نيو ليك الفكحنة تنانانا، ليك الفكحنة تنانانا. الله فكحنة من سوء عاش. هلا ليك الفكح، خليني اقرب عليه بلكي بصيبه. قرب قرب قرب. لك عاش بالبرق عاش مات. خلص معلم، لك انا اكبر زعيم عندي، اكبر زعيم من عندكم انه ما بيفوز علي. نسوي skip بس لتطلع عاد. و انا قلت لكم انه راح نختم فقرات فقرات، عرفتوا؟ قلت خل جرب حظي بهاي. لا لا معروف، اذا قال زبطت معك زبطت، قال ما زبطت خلاص لا عاد تجرب. خليني اعطيه هاي. ابلع يا مدير. عاش. زيت. لا لا طول بالك، عم صابني. احا طار نص دمي معلم. البطاقات اللي عندك معلم level max. شو حد؟ لا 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 ما لا ما راح توصل، ما راح توصل. خليني احط بطاقة. اوه طبيعة الرعد دي يمكن توصل، بتوصل. لا لا بتوصل، بس انا احول، تعرفوني الحول اللي فيني. ليش ما اجت علي؟ انا بدي اياها هيك تجي عليه. قلنا ماشي ماشي ماشي. برضو هذا الثاني احول. خد لك هاي، هاي اذا ما اجت فيك كان رح ازعل. عاش. ليش رجع؟ لا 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 لا، هاي الضربة بتخوفني انا، هاي الضربة انا بتخوفني، مستحيل. يا رب تجي في، يا رب يا رب. ارفع ال aim شوي. لا لا يا حمار، ارفع ال aim، انا حمار. بدمج شوي خلص انا ميت شباب. ليش ليش يا ربي ليش سوي؟ نو اول مرة بموت، تذكروا والله قهرني. انا لما ازعل لازم اسوي تضل كبس على الدبابة طش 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 طش. ما علينا، لك انتو ما راح تحلوا عني انتو واعلاناتكم. اوه والله كفو. شو اسوي هلا؟ فوت game، يلا game. اختصرت لكم اياها لانه يعني مشان ما يصير انه الفيديو طويل. بعرفكن هون لازم اعطيها هيك الحول اللي فيني. اخ طيب برضو صابني لك عاش. عما والله بيطير. هاي الدبابة لازم اشتريها، لازم لازم. ايوه كعاش، بس ما طيرت له كثير. بديك تطير له ثلاث ارباع دمه. يا احلامك بعيدة كريستيانو. البقرة شو دخلها معلم؟ سؤال. رح تيجي؟ لك عاش ال aim في السمباتيك، ما هيك مو هيك بيقولوها؟ لا يا رب ما اجت فيني، مستحيل. طب خد هي عاش. لا لا لا، انا هوني شباب ما، لا لا، انا سويت skip، لساتنا بنفس ال game. لا لا والله فزت، ليش الكذب عليك؟ اكذب عليكم ليه؟ طيب هوني اغلى دبابة ضدي، بس بالعملات اكيد. يعني انا الحول اللي فيني ما بعرف ليش. لا وزن، لا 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 لا، طار ربع دمي. يعني معلم سؤال، انتم منين بتجيبوا هالضربات تبعتكم؟ سؤال يعني سؤال منطقي. خد لك هي الحول. ها احكي مصري عشوي. لا الحمد لله هاي ما جت فيني، لانه دبابتي خيلة مو لاقياني. نظبطها. لك عاش، لك دخيل رب ال aim اللي فيني. اعطيه ضربة، الله يرحمني، طار نص الدم. طب خد هاي عاش، بس يا رب ما اخسر لانه دبابة قوية والله. احا سبحان الله، بقرة ماتت بالتانية. لا، من عجائب الدنيا السبع انه بقرة بتموت وبقرة تانية لا. خلينا نهرب شوي. وهاي البطاقة كتير قوية تخيلوا يعني بس انا احول. نعم انا احول، يا رب يكون ما انا احول. اقولكم اختصرت لكم الماتش كله. اوه ضدنا هي من لهب، هاي بينخاف منه. هون حطيت موبايلي على الشحن. No fuel، no fuel. لا لا لا، الله الله. معلم سؤال، قديش دافع للعبة لتعطيك هيك aim؟ سؤال. لا لا لا، هاي مو قلتكم بتوصل؟ لا ما بتوصل، هيك خلص الفيول. الله يرحمنا. احول احول. لا شباب انا احول لدرجة انه ما بعرف كيف. لك وهذا الثاني اوه حول الثاني. ليش كلهم حول؟ حول. خد هاي لك عاش، الله يرحمك كنت شخص كتير كويس. بوم. انا بدي نفس انسفه انسفه، موقف انسو. تضربني في ظهري، انت لا تخاف الله. خلاص معلم الله يرحمك، كنت شخصا حمارا. Bye bye. لك عاش شباب، هاي لك عاش ما بعرف من مين تعلمها، يمكن من رفيق اخي، ما المهم هاي سوينا victory. اوه خليني قلت، خليني شو رايكم اقلب على الثلجية؟ قلبت والله شباب. انا يعني كتير مستغرب، فيديو منزله بعد شي 5 ايام الاقيه 269 229 مشاهدة، وال كل هالقد الناس بدها تشوف الفيديوهات تبعي. لك عاش. اخ هيك انا الاحول الثاني، بس المشكلة انه لايكات ما عم ينحط لايكات، بدنا لايكات هيك. بدي اقطع كريستيانو رونالدو لو بده يصير مليار مشترك هيك، انا عبالي بدي اقطع كريستيانو رونالدو. الله يرزقه، هاي واحد. بعدين الله يسامحه ضروري يفتح قناة. العم ابو فلا انتزعت نفسيته. هلا خلينا بهذا. اذا بتجي حطوا like، اذا بتجي حطوا like واشتراك. لك عاش. لك انا ال aim تبعي جايبه مو من سوق الشرجة بالعراق، ولا من سوق الحرامية بسوريا، ولا شو لسه في اسواق، من سوق الجمعة بأردن. لا معلم، انا هون جايبه من هولندا ال aim تبعي. ليك حتى ال aim تبعي هون معلم. الله يرحمني، كنت شخصا طيبا انا، بس انت ما بتفهم ايها اللاعب ضدي. انا مستر كريست على سن رمح ما مات. عليك الحول الحول. اما هي لو جاي علي ناسفتني نسف. سلم لي. okay خليني اسوي skip واروح للي بعده. لك عاش. ما ضل. اوه في boss تاني، ناخذ الجائزة. في جائزة رح يعطونا اياها، يا رب هيك تكون محرزة، هيك يعطوني دبابة بتندفع باليورو. لك يسعد دين اهلكم، شلون تندفع يا حقها باليورو. خليني اضرب هاي لانه وين ما اجت. اوه والله كفو طيرت له دمه. لا هذا يعني اذا لا احا صاروخ حراري، انا ما دخلني صاروخ حراري، يعني لو انا ورا 100 حيط بفوت لعندي. اقول لكم لا لا لا، ما راح العب هاي، ما راح توصل له. خليني اضرب له هاي، بتنزل شي 10 قذايف. اضرب يا ضرب. ليك وين اجت، ليك وحتى ما تأذى. انا الحول اللي عندي والله ما بعرف. خليني اقرب لعنده بلكي لعل ولا هاي، يعني يمكن لا. ليك الحول اللي عندي احول. اخ هيك انا متجمد يا معلم. ليك جحش. لك انا قديش شفت جحاش، اي اشحش من هالزلمه ما شفت انا. خد والله ما ليش ما اتدمج يعني. اخ اوه عاش. خليني اطلع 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 اطلع. الو خلص خد هاي سلم لي. شباب بدكم تسامحوني عم صور الساعة 7 8 الصبح. بتقولي لي شو مفيقكم؟ لا لا والله شو مفيق؟ لا لا والله يا شباب انا عم زبط نومتي. نعم لسه كم يوم، يعني حوالي لسه في إذا ل4 شهر قديش قلنا؟ اوه اعطوني الهدية. شو اوه 500. هلا هذا اللي طلع منكم. اخ لا كريمين كريمين كريمين. انا ميت، انا ميت، انا عملكم من هلا. يعني ليش هاي تيجي ضدي؟ يعني شايفين فرق الدبابات؟ راعونا، راعوا مشاعري يا شباب. هيك انا الاحول الثاني. اوه والله ماني احول. من بعد اذنك انا، او من بعد اذنك يعني لا ترسل لي هيك ضربات. لا هيك اذا ضربت هيك، ايوه هيك رح تجي. روح بدي جمدك. الله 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 الله، كنت امزح، انا كنت بمزح يا. اخذ هالصندوق شو راح يطلع لي فيه. الله يرحمك. قدم بس، خليني اقدم بس شوي بلكي بتجي فيه. سلمت لي على الوالدة قبل ما تطلع انت. ما مات؟ ليش ما بيموت؟ لعمل. اوه الله يرحمك، لانه تحرك مات. شو في؟ اوه والله حلو ال Vector، هيك إلها لذة. خلينا نفوت هال game. الله الله الله، كل دي دبابة؟ هاي دبابة بتضرب نووي، مو من مو نووي. تعال بدي جمدك. خلاص تجمد، الله يرحمك انت زلمة صيبني. شفت ما انا هيك زلمة. خلينا ابلق ليك لانه الصاروخ راح يجي عليه. حصادني هاد. لا وضربة قوية يعني. خليني حركت لي مكاني. ليش بدك تموت يعني؟ بدك تموت. امسك هاي، سلم لي على الوالدة اذا ميت يعني. ما مات. هاي البقرة ماتت وانت ما متت. اوه الحمد لله نزلت لتحت. يلا ضلت لك اخر ضربة. سلم لي على الله، مو تنسى. يلا سلم لي. اوه يعني كنا بديك تبعيت القلوب الحب وانت هلا بالموسيقى. يعني والله ما في عدل. شو هالايام الله. ثانية ثانية ثانية، والله اذا صابنا رح ازعل. لا شايفين المسافة انتو؟ خليني اخذ الصندوق. بدي دعسك هاي البقرة. انتو بس كنتو شايف. اوه لا لا ما راح تجي. خلينا نلعب ضربة تانية. هي وين ما اجت. اوه ليك اجت عليه، بس انا ما اتدمج. اها اها طول بالك علي. الله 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 الله. كل دي ضربة يا اسطى، يا اسطى كل دي. ماشي مش هزعلك، خدها هاي راح تاكلها وتدعيلي. خلينا بلكي امره. ايوه ما عاد امرنا. حاضرب لك اياها معلم، يعني بعمره ما حدا صابه. الله انا ايش دخلني اكل الضربة؟ سؤال. نعم هيك هاي ماتت كمان. طيب تصيبني اذا انت رح تصيبني. ضرب، كيف ضرب هاي؟ سلم لي. وهنا بنكون خلصنا عليه. الفوز. رأيت الحقيقة خلف الله. انا هلا بتجيني الشعر معلم. سوي skip. ليش ما عندي كبس؟ اوه والله في هدايا. حلو claim. وين صار الصندوق؟ وين صار الصندوق؟ اها وين صار؟ احا عليكم. لا مو هذا هو. شو راح يطلع لنا؟ اوه والله حلو تطوير البطاقات والله كفو. بس ليش معي بس 3 جواهر؟ انا فقير. اوه والله ليكو. شو راح يطلع لنا؟ لك عاش 20 بطاقة. كفو. تطوير الدبابة كفو. خلينا نروح نطورها. 1000. لك عاش، روح تكرم. فتحونا انه فينا نطور هاي البطاقتين اللي ما بتضرب غير عن قريب. اوه ليك شلون صارت رتبتي. فضي. ما راح تجي، مستحيل. حظي بعرف. هاي اذا زتيتها لازم توصله. لك عاش، الله يرحمك. اكيد انتوا رح تكرهوا الفيديو لانه قلت كتير لك عاش. اللي رح يعرف كم قلت لك عاش رح ثبت له تعليقه. لا هاي دي هاي كيف بدي لك، هاي رح توصل لقريب. احول احول، انا احول مني ما في شباب. عندك وين لسه بدك؟ والثاني احول يعني. احاي لو ضارب علي انا في عداد الموتى. طيب قرب قرب شوي، خلاص هاي بضربوا فيه بتوصلوا هيك. كانت خط او بس واحد زمان، ليش هلا صايرة اكتر من خط؟ الثاني احول يعني عادي الشباب كلهم حولان. خود هي يعني، هي يعني بتنسفك نسف بس مستحيل تموت. حظي بعرفه ما بيموت. طيب الله الله الله، الله. كل دي الله الله. خلاص خد هاي وسلم لي، مو تنسى. عاش. هاي فزنا. Victory. Skip، سوينا skip skip. حلو، راح نواجه boss. Boss مو boss، مو boss، ايه boss. اوه هذا الكبير من هديك الدبابة اذا تذكرتوها. ليش الدبابة كتير حجمها كبير بالمناسبة بالفرق ليلي؟ والله عيب، راعوا مشاعري. خد هاي. هون انا ما بنحول، سبحان الله. الله الله الله، اما كيف هاي ما دمجتني؟ معلم بص انت على الفاضي شي. ايوه اضرب، رح تجي بيو، رح تموت على ايدي، يعني رح تموت. احا هاي كثير ضعيفة. درون من سوق الجمعة. قرب شوي، لا لا خليني اشوف مهاراتي. صار الموبايل علق. الله، صفقة الي. البقرة ايش دخل امها لتموت؟ خلاص خد لك هاي، هاي الصاعقة وادعي لي. شو رح يضرب علي؟ ليش رجعت؟ خفت يعني؟ هاي اكبر ما عندك يعني؟ ما فهمت. خد لك هاي. ما مات. احا شو هاي معلم؟ هذا اقوى ما عندك؟ عم ليكو ليكو دمه، علمتلكن عليه. مات خلاص معلم، عيارك ضربتين هف بتموت. بس مشكلة ما فيني اسوي لك هف باللعبة. اخذ الصندوق، لا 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 بلا. اخر مرحلة وسيخلق، وسينتهي الفيديو. كيف بدي العبها مع الهسه؟ no fuel، بالله عليك شو العب له؟ خلص خد لك هاي، ما راح توصل. خد هاي، هاي خد لك هاي، تمشي لعندك وبوم، رجعتك نص متر لورا. وانت الثاني احول برضو. اما هاي لو جاي فيني كنت ما نزلت لكم هالفيديو. ايوه خد هاي، هاي رح تنسفك نسف. حلو، ايش راح يضرب علي؟ احا، على فكرة هاي الضربة كان فيها 3 طيارات بتنزل ورا بعض، بس بتجيك بصندوق. اوه ليه ذبحته ذبح. ايه 3 طيارات بتنزل ورا بعض. ايه معلم لسه نطي مرة تانية وبتربح معنا سلقة بيض. سلم لي. okay شباب، هون يكون وصلنا لاخر الفيديو. لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة. كان معكم كريستيانو وبس، حطونا like وبس.